السلام عليكم. معكم رشدي مهدي. اليوم غادي نكملو لا ليست ديال السيري ديال في جي اس. غادي نشوفو لي زيفيرمون. دونك مني غادي نكري ان بوطون ولا كيفاش نكري ان ايفيرمون كليك. كومون سا مارش نستخدم في جي اس. اول حاجه عندي هنايا ما غاديش نكري في لا ليست ديال الداتا كما قلنا. الداتا كنحطو فيهم لي فاريابل ديالي. في الفيو جي اس عندي واحد ان اوتر اوبجي اللي هو سميتو ميثودز. دونك نكري فيه لي زيفيرمون ديال و ليفيرمون اللي غنكري، ولكن قبل ما ندير ليفيرمون نمشي نكري هنا واحد البوطون كلوز ديال هاد الاليرت. دونك جو في جينيري كوم سا بوطون بوان كلوز لا كلاس كلوز. اوكي ندير واحد اكس. فوالا. دونك فوالا هادي هي البوطون. انا بغيت منين كليكي على كلوز هاد ليليمون انا بغيتو يمشي الفايتر ديسباريتر. انا بغيت منين كليكي على البوطون هاد ليليمون يمشي، هاد الاليرت تمشي. اول حاجه كنديرو يعني ملي كنبغي ندير ان ايفينمون دونك كندير في اون دو بوين وكندير سميت ليفينمون دونك سوا كليك. دونك كندير كليك كندير سميت الميثود. دونك الميثود ديالي غالبا كنسميهم اون كليك. لا باردون سميها اون كلوز. اوكي اون كلوز وكنمشي هنا تنكري لا ميثود اون كلوز فانكشن. هنا غادي ندير لها 10. دونك بغيت نبدل هاد الفاريابل سين ايكال فولس. الا لاحظتو هنايا شنو كندير هنايا عندي في لوبجي ميثودز. دونك هنا ما كنديرش 10 بوان داتا بوان سين. انا كنهضر بالنسبه للناس اللي جايين من رياكت اللي جاي. دونك هنا شنو تيوقع هنا كنبدل يعني بما يسمى كنبدل لو ستيت ديالي. دونك لو ستيت ديال فاريابل سين كيتبدل. غير هنا كي يعني في جي اس ماشي بحال مثلا باغ اكزومبل في الرياكت. الا كنتي جاي في الرياكت خصك ضروري تكتب له سانتاكس. يعني في الرياكت كنديرو سيت ستيت. هنا لا، هنا ملي كندير هاد السانتاكس كوم سا تري سامبل تري كلير. هو اون باكغراوند qui change lié le state. Donc il suffit de faire comme ça. Donc 10.seed égale false. نشوفوا واش ça marche ولا لا. دونك غادي ناكtualiser. دونك ملي غادي ندير كوم سا بوب ليليمون مشى. اوكي دونك نقدر نشونجي هاد البوطون باغ اكزومبل ندير اون توغل اون توغل خليها كوم سا اون توغل. يعني بغيتو مرة يتافيشا مرة ما يتافيشاش. نقدر هنا نقدر نكري غير بور ليكزومبل. نقدر نكري ان بوطون ان اوتر بوطون باغ اكزومبل ان بوطون اللي ندير ليه في اون كليك نقول ليه اون تشينج ميساج. نشونجي لو ميساج. لو ميساج هو هذا hello everyone. اوكي دونك غادي نمشي نكري هاد ليفيرمون هذا. باردون خصني ندوز لي ان بارامتر. دونك نقول ليه باغ اكزومبل نقول ليه hello مهدي. الواحد هو اللي كتب سميتو hello مهدي رشدي. اوكي دونك غادي نمشي لهنا
غادي ناخد هاد الميثود غادي نكري هنا دونك bien sûr غادي خصني ندير paramètre donc message هنا je dois changer le state ديال الميساج donc ندير 10.message égale message voilà c'est pas la peine باش ديرو البوان فيرغول و واحد القضيه نقدر نزابي هاد السانتاكس ندير ديال l'ECMAScript donc je peux faire comme ça et ça va marcher. Et bien sûr بحال classe dynamique كنا كنديرو au lieu de faire vbind class de point classe نقدر ندير un raccourci بالنسبه les événements donc les événements كنديرو comme ça arrobas c'est un raccourci voilà كندير غير arrobas click بالنسبه l'événement ديالي هنا درت du n'importe quoi هنايا خصني ندير double quote voilà هنا غندير باش يبان ليا change message voilà دونك ملي غنكليكي هنا شنو خصني يتبدل ليا hello everyone دونك hello everyone voilà هو تشونجا دونك جي شونجي لو ستيت ديال الميساج غادي نمشيو نقدر نكليكي واحد لا ميثود نسميها counter نسميها counter اوكي هاد الكونتور غادي كونكاتيني واحد اون فاريابل غنسميها count اللي هي 0 دونك المهم راكم عرفتو شنو دونك غندير 10.count بلاس اوكي غادي نمشي على الكونتور غادي نافيشي غادي نحيد هاد لي تروك هذا ني كوم سا créer un truc simple غادي ندير لي count variable count وتحت منها bouton هنايا concatener voilà clic voilà تقدروا تكتبوا الميثود كوم سا الا ما كانش عندها بارامتر au lieu de faire comme ça sinon الا كان بارامتر بيان سور غادي تكتبوا كوم سا هادي راه ça marche هادي راه ça marche donc comme ça donc compteur donc عرفتوا شنو غادي افيشي دونك عندي 0 دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 الى اخره هنا تي كونكاتيني دونك il modifie le state ديال 0 bien sûr دابا غادي نمشيو نشوفو ان اوتر ايفينمون باش يبان لكم لو شونجمون ايماجينو كليكي دو فوا عادي تكونكاتينا هاد الكونتور دونك منين ندير دبل كليك اوكي دبل كليك سي ان ايفينمون دونك غادي نمشي هنا غندير لي دبل كليك غادي ناكtualiser دونك ملي كندير كوم سا مارش با كوم سا ولكن ملي غندير دبل كليك فوالا 2 3 4 فوالا ايتترا دابا ايماجينون بغيت نكليكي على باش ناكtualiser ايماجينون بغيت نكليكي على هاد البوطون غير اون سول فوا دونك ما يعني سافيدير بغيت نكليكي ماشي المره الاولى اي كونكاتيني نكليكي المره الثانيه لا بغيتو يعني يكون يعني هاد لو كليك فالابل غير مره واحده دونك Vue.js Vue.js كيسمي دي موديفيكاتور ولا ايفنت موديفرز هيا ايفنت موديفرز دونك يعني كنجي هنا وسط ليفينمون
بون حدا ليفينمون كليك كندير بوان، كندير وانس يدير مره وحده. دونك غنمشي نجرب، غندير واحد جوج، لا ما عطانيش. دونك كيت اكزيتا مره وحده. كاين وانس هنا كاين بليزيور، كاين وانس، كاين بريفنت، غنشوفوها بالنسبه للفورميلا سبمايت، كاين سيلف. دونك هادو هما اللي كاين تقريبا ليه غالبا اللي كنخدمو بهم اللي كنخدمو به هو هذا بوان بريفنت. بارون بريفنت بحال ملي كنديرو ايفنت ديفولت بالنسبه للجي كويري. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لي زيفينمون. نتمنى تكونوا استفدتوا.